السلام عليكم، نورتوا شباب. فيديو جديد اليوم. هذا توماس اللي ما يعرفه سميناه، وهذا بعدنا ما مسمينه اي شي. وهذا جبنا طير حب اليف، شوفوا. طير حب اليف. وهذا توني زقيتهن، شوفوا. هاي الاكل، شوفوا، زق يدوي. ان شاء الله فات اسبوع هيت ونعزلهن حتى الافتهن يصير اكثر. ماشي. حتى الافتهن يصير اكثر. اكتبوا لنا بالتعليقات اسم حلو حتى نسميه. هذا نسميه، هذا اسمه توماس، وعندنا بالسطح واحد اليف اسمه ويفر حتى يصيرون توماس ويفر. ماشي. شوفوا بالتعليقات يكتبون شلون تزقون الطير الصغير. ان شاء الله باصر نسوي فيديو شلون نزقهم. شوفوا لان توني زقيتهن. اكو بالتعليقات هم يعني يكتبون لنا نجيب طيور صغار ويموتن. حبيبي هذا اذا تخليه بمكان بارد يموت، خليهن بكارتون يصير تغطي القفص بلايلون همينه يصير، بس لا تجيب قفص مفتوح يطب له هوا ويبرد ويموت. ماشي. ان شاء الله فيديو جديد باكر شلون نزقهن قدام الكاميرا. هسه راح نشوف الطيور همينه. ابقوا ويا الفيديو. ويفر سبع. نورتوا شباب، رجعنا وياكم تكمل الفيديو. اللي ما يعرف هاي الطير، هذا هم عندي اليف اسمه ويفر. اكو مشتركين جدد وما يعرفون شو اسمه ويفر. شوفوا الفيديوهات القديمة. هذا عندي اليف وجبنا 2 صغار اللي شفتوه بالفيديو هم مسويهن اليف. ماشي. انزل. هذا ويفر. تعال ويفر، تعال ويفر. شوفوا هذا ويفر ونثي ماله على البيض. هسه نشوفكم اياه. طبعا نثي ماله طابت، خلينا نشوفكم اياه. هاي جفل، هاي نثي ماله هنا. وين طلعه ونشوفكم اياه. هذا هو. الحمد لله طابت. شوفوا. وعنده بيض هنا. الله. خلي هو ينام على البيض، اذا دخل هيت يكسر البيض. هذا شو رزع هنا في البرج. اطلع. البارحة مو فتحنا جناح بصراوي، والله جبته هيج، شفتوه بالفيديو انتو. هيج هنا وفكيناه وما قدر ينزل هنا. الطير يلعبه هواي ونزل على البيتونة. بقى وطار. من كيفه طار، ما قدر ينزل ابد لان يلعبه هواي. ماشي. يعني شوفوا البارحة روحنا واحد، قبل يومين هم روحنا زوج. يعني ما ادري شو السالفة، احنا بس نضيع. وحرامات همينه بصراوي اصفر ما تلقى بكركوك، قليلة كلش. يعني بصراوي اصفر بكركوك قليلة كلش. هاي عندي نثيه همينه بصراوي اصفر. يمنا اكو بصراويات بس سود. السود هواية هنا بكركوك. اصفر ما تلقى، نادر. احمر همينه اكو، واكو مثل قوق، واكو سيتاو همينه. ماشي. يعني اصفر نادر مع الاسف والله. حرامات.
اكو متابعين يطلبون يشوفون الزواج، خلينا نشوفكم اياهن. هاي الزواج عندي هذني زوج راح يبيضن، وعندنا هذا التك، وهذا نجفي هنا زايد وياهن، وهذا شاملي تك ماشي. هاي الطيور قدام، لا غريب ولا شي اكو، الطيور من صبح برا ماشي. شوف الجو صافي، لا غريب ولا شي. ان شاء الله انا انتظر لكم غريب فرشي نصيده حتى نونسكم ونصور لكم ماشي. ولهنا ينتهي حلقتنا لهذه اليوم. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة ليصلكم كل شي جديد.